الا قدرتي تمسحي لي الكاميرا شويه، راه مضبع عندك. مزيان دابا؟ مزيان. كي دايره؟ بخير؟ لاباس الحمد لله، انت لاباس؟ الله يخطيك. الا كنتي دايرة شي فلتر ممكن تسحبيه. لا، محيد الفلتر، ما كاينش فلتر. ديريها هنا هنا. دوزي السكانير بشويه، ها. صافي، ما دارش تيت تيت تيت، صافي مزيان، ما صوناتش. كي دايره؟ بخير؟ لاباس، انت كي داير؟ لاباس عليك؟ الله يخطيك، بارك الله فيك. مبروك عليك هوليود سمايل. الله يبارك فيك. شحال ما دايرة شي 5 سنين دابا. ما شاء الله، وما يلا شفتو هنا. نعاودو ان شاء الله. علاش، مالو؟ تضرب لك ولا؟ لا، ما تضربش ليا، غير 5 سنين راه بزاف. 5 سنين، واحد السنة مغشين لك. كيتجدد، كيت mise à jour ولا؟ من الاحسن باش يبقى. واحد 5 سنين encore étranger ماشي مزيان. ايوا مزيان، بالصحة وراحة اختي. يعطيك الصحه. شنو الاسم ديالك؟ اسمي فاطمة زهراء. فاطمة الزهراء، متشرفين اختي فاطمة الزهراء. شحال في عمرك؟ عندي 24 سنه. 24 سنه. منين ساكنه؟ باريس. في باريس. عندك الوريقات ديالك؟ براقي الحمد لله. ماشي الوراق ديال السبيطار، الوراق ديال اوروبا كاينين؟ عندي وراقي. الوراق ولا الجنسيه؟ لا، عندي غير carte séjour étudiant. اه، يلا مشيتي عا كتقراي دابا؟ انت كتقراي؟ اه، كنقرا. وما كتخدمي ما والو؟ لا، مازال، يلا ساليت قرايتي، يلا غادي نخدم. مزيان، الله يسهلك. اشنو كتقراي؟ كنقرا finance. Ça veut dire؟ داكشي ديال الحساب. Comptabilité. بحال داكشي، شوية زايد على ال comptabilité شويه. اه، هو درجه اعلى. أما مزيان. فاطمة الزهراء، 24 سنه، ساكنة في باريس، كتقرا وعندها ورقاتها، مزيان. و ما عمرك ما تزوجتي؟ لا، ما عمرني ما تزوجت للاسف. ما عمرك، يعني انت عازبه؟ عازبه بايره. طائره. بايره. واخا، و ياك ما لا لا، والو والو. ها؟ والو. حتى حاجه؟ لا، لا شي حاجه. كنحافظوا على la peau ديالنا، كنحافظوا على الصحة ديالنا، كناخذوا les vitamines، sport. واه، مزيان مزيان. وكي دايرة مع الصلاة شويه؟ كتصلي شوية ولا والو؟ كنصليش الصراحه، شي مرات. عطاتها لي بحال السكوت. ما الصراحة نكذب عليك؟ مزيان، كيعجبني بنادم صريح. لا، ما انت حالتك الصحية مزيانه، مخيرة 100%. تبارك الله عليك. انت ما تحتاجي لا طبيب نفساني لا والو، انت مرتاحه، مصالحه مع ذاتك. انا نداوي الناس. لا، داوي داوي، لا ما داويتي انت شكون يداوي؟ قولي لي، انت كي دايرة في عقلك؟ انا calme، انسانه calme. صراحة نيه واحد شويه، واخا ما بقيتش نيه دابا، وليت فقت، فيقاتني باريس، ولكن je suis une personne calme، tranquille، مثقفه، كنهضر في كاع المواضيع، المهم. قولي تقفل. هو كنقلبوا على راسنا شويه، كنقراو شوية ديال يعني تثقفتي ديال مزيان. البلدان. ولكن شكون السبب في الثقافة ديالك؟ وكنبحث، كيعجبني نبحث. ما شاء الله. Je suis واخا. personne كندير الخير، كيعجبني ندير الخير بزاف. ما شاء الله. فين ما كان شي association يدي تما، فين ما كان شي حاجة كنعاون، الحمد لله. تبارك الله، ما شاء الله عليك. ومزيان، يعني انت انسانه هادئه، calme، يعني ماشي انسانه اللي مبقاره ولا لا لا. قبيحة ولا متسلطه ولا؟ لا، وما كنشدش الضد، وكنسلك الامور عادي. يعني كتخلي الماء من يدوز. كنخليه الماء من يدوز. مثلا تخاصم معك راجلك، شنو انت ردة الفعل ديالك؟ كيفاش غتنفعلي؟ لا تخاصم معايا غنضرب. لا لا لا، تخاصم معايا ما عرفتش، غادي ما غاديش نهضر معاه، غير يجي يهضر معايا صافي، ما غنهضرش معاه. هو باش غيشوفني اصلا، باش غيشوفني سكت ما جاوبتوش وما هضرتش معاه، راه هو غيرجع يقول علاش ما هضرتش معاه، علاش ما جاوباش. اما لو بقيت كنتفاعل معاه راه هو غيهرب، غينفر. الراجل خصو la liberté واحد شويه، خصو شوية ديال، خصو فين يتنفس. يتنفس. واخا، وبالنسبة انت ما سولتكش، الاصل ديالك في المغرب منين؟ انا عبديه. اللهم صل على المصطفى، صلى الله عليه وسلم. قولي لي، انت ما فيتاش طلعتي معايا؟ لا، اول مره. ياك؟ عبديه. انا اول مرة اصلا، يلا بديت في ال live هادشي 5. اسفي نيت؟ من اسفي، آه. تحية للناس ديال عبده والناس ديال اسفي، وراكم عزاز وغالين و big love لكم، الناس ديال اسفي وعبده والنواحي، الله يستركم، الله يحفظكم. هذا الراجل اللي انت باغا تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ من 25 عام الفوق حتى اللي نقدر نقول لك حتى 38 كاع. من 25 عام حتى 38 عام. الراجل اللي بغيتي تزوجي به يكون فين ما كان، ما غاديش تشرطي ليا. يكون في اوروبا، الا كان في اوروبا احسن. ولا كان في المغرب لا؟ بس انا ما بغيتش نرجع للمغرب. لا، زعما تجيبيه عندك. يجي عندي، خصو يكون يقدر يخدم هنا. كيفاش؟ لكن خصو يكون مثلا يقدر يخدم هنا، الا كان مثلا كيدير l'informatique هنا خدمة موجوده، الا كان خدمته ما موجوداش في اوروبا، كي غيدير يجي؟ OK، اذا انت بالنسبة لك يناسبك في اوروبا. اه، الا كان في اوروبا احسن. المغرب ما اجي قنعو يطلع لهنا، وفاش يطلع لهنا كي غدير يلا t'intégrer، وانا غنولي انا كنتكلف بالراجل، غنولي بحال انا يلا كن intégrer، ما يمكنش. مزيان، يعني خصك شي واحد تما عارف تما الوضعيه. شي واحد عارف هو. يكون في اوروبا، يكون في اوروبا. اه، يكون في اوروبا. واخا، يكون في اوروبا، يكون من 25 ل 38 عام. و كيفاش بغيتي هذا الراجل؟ يعني كيفاش انت كتخيلي هذا الراجل؟ راجل، يكون راجل بكل كلمه، صافي، ماشي الشكل ماشي ضروري، المهم يكون طول مني، bien sûr، ما يكونش. الشكل ماشي مهم ولكن يكون طول منه، ياك؟ يكون طول مني، شنو يكون قصر مني؟ ها هو قلتي الشكل ما يهمش، شوية طول. إيه، ولكن الشكل ما يهمش الشكل، ولكن يكون طول مني، ضروري يكون طول مني، يكون قصر مني ولدي. انت شحال فيك في الطول؟ متر 65. مترو 65، يكون طول من مترو 70 الفوق. مترو 70. واخا، فاطمة الزهراء، 24 سنه، ساكنة في باريس وعندها الوراق ديالها. عندك شي صداع تما؟ انا نسد الباب بلاتي. فاطمة الزهراء، 24 عام، ساكنة في باريس وعندها الورقة ديالها في فرنسا، يعني هي طالبه في فرنسا كتقرا هادشي ال finance، الله يسهل عليها. مغربيه، بنت البلاد، خبز براد، بنت العبد، بنت عبده، عبديه قحه، وبغات شي ولد الناس معقول، يكون من 25 عام ل 38 عام، يكون عا راجل. يكون عا راجل. قاد. انتم تابعين لي الفار. اللي مهتمة تكتب لي، اللي مهتم يكتب لي، اللي مهتم بها يكتب لي مهتم بها. بغينا راجل من 25 ل 38، يكون ساكن في اوروبا، يكون ساكن في اوروبا، ما بغاتوش يكون ساكن في اوروبا، قريب ليها افضل ويكون احسن، مهتم بها. طلع السي انس، انس قال لي مهتم بها. سي الفقيه. كاميرا خويا. صيفطها لي. تفضل. اه، هذا سي الفقيه. انت فايت طلعتي معايا؟ اه. هي. ولكن ما كتبش. ما كتبش؟ لا. منك ولا منها؟ لا، منها. ياك؟ اه. تتسالي وصيفط لي ال preuve. صيفطولك، ما شفتيش. عرفتي ليا؟ اه. انت فين ساكن؟ في برشلونه. عندك الاوراق؟ اه. وهاد السيدة بغيتيها؟ ان شاء الله. شحال في عمرك؟ 24 عام. شحال فيك في الطول؟ مترو 80. شحال فيك المشاكل؟ لا والو. يلا هضر معاها. السلام، لاباس؟ عليكم السلام، كي داير؟ لاباس عليك؟ بخير الحمد لله. واش ساكن برشلونة؟ اه. واش عندك 24 عام؟ اه، اش كان كبير ولا؟ على الزواج باغي تزوج؟ 24 عام باقي صغير، لا؟ شوفي انت. باقي صغير، صغير مني 24 عام، انا غنكمل 25. شنو بالك الفقيه؟ وانا ما بالي والو، هي اللي غتزوج اصلا، هي قالت لي من 25 عام الفوق، ولكن راه عام ديال الفرق ما كاينش مشكل. قولي لي ما ارتحيتيش، ما بغيتيش، اما وانا العام. أصلاً الدراري اللي قدي، دابا الدراري قدي راه غيبان صغر مني، حيت البنات كيكونوا كيبانوا كبار على الولاد. ماشي مشكل، نشوفوا شي ولد الناس اخر، وتا هو الله يسهل عليه. الله يحفظك. تنعاود نطلعك بوحدك. يلا. تحياتي اخويا، مرحبا. المهم فاطمة الزهراء 24 عام، ساكنة في باريس، بغات شي ولد الناس من 25، يكون على الاقل 25 عام الفوق، شكون اللي مهتم بها ويكون ساكن في اوروبا، يكون ساكن في اوروبا. اللي مهتم بها يكتب لي مهتم بها، انا كنشوف التعليقات. يكون ساكن في اوروبا. يلا نشوفوا، بغينا شي ولد الناس معقول جدي، يكون خدام على راسو، الامور ديالو مضبوطة ويتوكل على الله. مرحبا، نشوفوا جواد. جواد طلع اخويا جواد. جواد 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 في الالمان، ما كايناش ال connexion عنده. اللي مهتم بها يكون في اوروبا، بغينا شي ولد الناس يكون في اوروبا مهتم بها، يكون من 25 عام للفوق. مهتم مهتم، عندك 100 abonnés، كيفاش غادي نديرو لك تشوفوك مهتم بها؟ انا بغينا شي ولد الناس يكون معقول، يكون من 25 عام للفوق. يلا نشوفوا شي ولد الناس هنا معقول. اطلع اخويا. السلام عليكم. كلشي مصور في القناة. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. الكاميرا ديالك. طيب طالع معايا؟ لا. السلام عليكم، بخير اخويا؟ الله يحفظك، الله يحفظك قلت لك. الله يحفظك، فين ساكن اخويا؟ في اسبانيا. اسبانيا، مزيان. شفتك في la tour Eiffel، انت في باريس؟ حتى انت في باريس؟ لا، شفت la tour Eiffel، توقع في باريس. لا لا، ماشي في باريس، مشينا ليه vacances صاحبي. هي السيدة اللي في باريس، طلعتي على قبل هاد السيده. ان شاء الله. اشنو الاسم ديالك؟ طاهر. السي طاهر، شحال في عمرك؟ 30. 30 عام، فايت مزوج؟ لا. خدام؟ الحمد لله. فاش؟ في restaurant، واحد restaurant thaïlandais. عندك الوراق ديالك؟ الحمد لله. ومنين في المغرب؟ من سلا. تحياتي الناس ديال سلا، الرجولة منذ الطفوله. الله يحفظك. واخا، وهاد السيدة بغيتي مع المعقول ولا طلعتي بغيت دوز الوقت؟ لا لا، ما كاينش تدواز الوقت، ما عندناش مع تدواز الوقت، معقول ان شاء الله. دابا انت حاليا ما موعد حتى شي بنت الناس بالزواج؟ بزاف ديال الناس كيوعدوا بنات الناس بالزواج، كيقول لك انا لا والله ما كاين شي وحده. انت حاليا سي طاهر وعلاش مباشرة على الشاشة موعد حتى وحده بالزواج؟ تنهضروا مع شي بنات، ولكن حتى شي حاجة ما زعما مازال ما خطبنا ما درنا والو، فهمتي؟ كاين شي حاجه. واعد شي وحده بالزواج؟ هذا هو سؤالي. غير تنهضروا، مازال ما كاينش شي حاجة اللي sérieuse، زعما شي حاجة اللي رسميه، خطبنا مشينا للدار درنا شي حاجه، كنهضروا كنتعارفوا على شي بنات، فهمتيني؟ ماشي شي انا حاجه. عاد سولتك واش انت مواعد، ما جاوبتينيش. مواعد يعني خصها تكون خطبه؟ لا، مواعد في واتساب كتهضروا وصافي، كتسمى كتعرف على شي حاجة كتسمى مواعد. واعد في الخطوبه، انت مواعده باش تجي تخطبها، مواعد شي وحده؟ لا. ما مواعدش. تفضل هضر مع السيده. السلام اختي، لاباس بخير؟ الله الحمد لله، فين ساكن؟ اختي؟ فين ساكن؟ في غرناطه. كندا. اه. انا غادي نكون في مالاغا مورا العيد ان شاء الله، غادي نجي مالاغا. العيد ان شاء الله، مرحبا باذن الله، مزيانه. انا ساكن بوحدك؟ ساكن بوحدي. او انت بوحدك في اوروبا؟ لا، عندي العائلة انا. العائلة تاهو معاك في اسبانيا؟ في اسبانيا، عندي جوج خوتي هنا. عمرك تزوجتي؟ لا، ما عمري. مزيان، ويلا يعني خديت هذا القرار مؤخرا؟ ولا القرار شحال هادي، وحنا نقلبوا على شي بنت الناس للزواج وداك الشيء، حيت راه 30 عام لان فين غيزيد، فهمتيني؟ وبغيتها مغربية زعما ماشي سعوديه؟ ولا مغربية ان شاء الله. ياك حسن، علاش؟ واه. ايوا مزيان، شحال من عام؟ 30 عام؟ 30 عام. تعيشي في زعما في فرنسا ولا تقدري تبدلي شوية؟ زعما نعيش في اسبانيا؟ مثلا. انا اصلا باغا نعيش في اسبانيا. ان شاء الله، ما تعرفيش. لا، نقدر العام الجاي نجي نعيش في اسبانيا زعما. ان شاء الله، الله يسر الامور، نتمنى من الله خير. نقرا واحد شويه. شنو الشروط ديالك انت؟ شنو الشروط ديالك؟ الشروط ديالي يكون ما عنده ما فيه حتى شي بليه وما يكونش. مبلي انت؟ اخويا. ياك ما مبلي؟ لا، الحمد لله، بال sport شويه، بالرياضه، مبلين بالرياضه. حتى انا. والو. بالدين الله سبحانه وتعالى. انا كنتريني. الحمد لله، الدين الدين اهم حاجه. الصلاة والدين والعباده. الحمد لله، فضل من الله. الحمد لله، هذا افضل من عند الله. خصنا الناس اللي انت الشرط الوحيد ديالك هو ما يكونش مبلي؟ الا، ما يكونش مبلي وما يكونش في كذوب، ما فيش الزيكزاك، حيت ولا كيخلعونا والله هاد الرجال ديال هاد الزمان، عرفت؟ وانت ما باينش عليك الزيكزاك، باين عليك. انا والله الا tranquille. باين عليك انت انسانه كتجي. الناس اللي معقولة وكتخاف الله وباغا طريق الله، فهمتيني؟ باغا تشد طريق الله وتعاوننا على طريق الله، هذا هو المهم، باغا دير عائلة وتستقر. منين انت في المغرب؟ من السلا. انا مأسفي. اه، مشرفين. وانت اخويا شنو الشروط ديالك على هاد المراة هادي؟ تكوني متدين، اهم حاجة عندي انا تكون كتخاف الله ويعني كيعجبها الدين ديالها ومستعده تستقر ودير عائلة و صافي، راك عارف، اهم حاجه. واش ضروري تكون كدير الحجاب؟ ان شاء الله. ما باغاش ديري حجاب؟ لا، ولكن انا بغيت ندير الحجاب، ولكن فاش غنديرو عن قناعه، ماشي حيت راجل. اكيد، ما غاديش نفرضوا عليك. OK. هو فرضوا عليك الله، ماشي انا اللي نفرضوا عليك، فهمتيني؟ هادشي اللي كاين، حيت كي جاك يقول لك non غنزوج بك ديري الحجاب، راه انا خصني نكون مقتنعة به. اكيد، ان شاء الله، شوية بشوية انسان تيقتنع تدريجيا، داكشي كيجي تدريجيا مع الوقت ان شاء الله. في حياتنا بشوية بشويه. ان شاء الله. رجع لك مستقيم، المهم. كنتي مقتنعة به دابا هو؟ مرحبا بنا في الله يعمرها دارو، خصنا نتعارفوا اكثر، نتلاقاو ونشوفوا شنو عندك خواتاتك. اه. شحال من خواتاتك عندك؟ عندي. اه؟ اه، واش اللي هنا في اسبانيا ولا total؟ total. total عندي ستة ديال خوتي تبارك الله. حتى ديال خوتك ولا خواتاتك؟ بنات تبارك الله. اه، تبارك الله، الله يخليهم، الله يخليهم. وانت ما كتجيش لباريس؟ جيت لها vacances déjà. ما كيعجبكش السفر بزاف؟ ما كتسافرش بزاف؟ تنسافر بزاف. انا بعد مشيت لتركيا، مشيت لدبي، كنت عايش في السعودية شحال هادي، مشيت لباري، كيعجبني نسافر. حيت انا كنسافر بزاف، كيعجبني ندير les activités بزاف. مزيان. هادشي اللي كاين، المهم خصنا صراحة مازال خصني نعرف اكثر. ان شاء الله، ضروري. ال live شوية ما نقدرش نعرف الانسان كيفاش داير قدام الناس ما. Non، من الله خير، لا لك فيا الخير ولا ليا لك فيك ولا عندي انا فيك الخير، الله يسر الخير، ما الخير الله يسهل على كل واحد اللي فيها الخير ان شاء الله. اه، كملوا، ما بقاش live هذا، وليتو دايرين بحال appel vidéo هذا. خويا مرقد. حنا باقي دخلنا، باقي انا داخل معاكم، انا لحتوني رميتوني لهيه وجلستو في appel vidéo، انا باقي كاين، راكم جلستو في appel vidéo درك، أنا مازال كاين ولا انا هذا باقي برنامج ولا لحتوني رميتوني البيشتا. شدوا l'appel vidéo كيهضروا كيشاطيو مع راسهم، وانا بارك كنشوف فيهم تما بحال فيصل في الزفه. خويا مرقد. الله يسامحك. ساليتو؟ واش عجبت لك؟ ها؟ عجبات لك؟ كيفاش عجباتك؟ عجباتك؟ صافي الحمد لله مزيان. الطول؟ ça va؟ ها؟ هذاك الطول؟ 173. OK. شحال في الطول؟ 173. مزيان مزيان مزيان، كاينه la moyenne كاينه. الحمد لله. ما شاء الله، والله يسر لكم امور. الله يعطيك الصحة. غادي ندير واحد التصويت ديال الجمهور، حيت الجمهور ديما تندير واحد التصويت ملي كيطلع واحد couple، وكندير واحد التصويت. غنشوفوا هذا التصويت هذا كيف غادي يخرج لكم. يعني سبحان الله، دائما كندير واحد التصويت، وهذا التصويت ديال الجمهور ان شاء الله غادي نديروا التصويت. اللي متفق مع هاد ال couple يتزوج وارتاح لهم يتزوجوا يضحك، واللي ما ارتاح لهمش يتزوجوا يبكي. كي بسم الله على بركة الله، واحد جوج ثلاثة، ينطلق العداد. اللي فرحان يضحك، اللي ما باغيش يبكي. واش ديما التصويت هكا ولا في اليوم؟ ديما الصوت. ها؟ قال اليوم التصويت كيبشر بالخير. 3800 راهم فرحانين و2200 راهم باكين، ولكن الاغلبية راهم ضاحكين. يعني الله يسهل عليكم والله يوفقكم الخير. وانا راه تابونيت معكم بجوج. الا تفاهمتوا قولوها ليا، ما تفاهمتوش قولوها ليا. واللي زباليه ولا غلط في الكلام ولا هضر في الحرام ولا قال شي كلمة د الحرام ولا قال شي كلمة ماشي هي هذيك وما سكرينيتيهاش ولا حطيها ليا، راه عقابكم عند الله. انا كنقول لكم انا اتبرأ من اي حاجة ديال الحرام. ده برنامج نلقاو في الزواج. الا ما غتقوليش ليا ولا غيقول ليا، اذا نتوما تجمعتوا على الشر. شكرا بزاف لك. فهمنا؟